اهلا وسهلا بكم في zapping 9 مساء. في كلام الناس رينا الاسبوع الفارط النائبه كريمة سويد في وصله موسيقية غاية في الروعة. الحب كله حبيته فيك، حبيته فيك. نمر البرنامج على الطريق في الشقيقة حنا بعل واللي اهتم بالمعطلين على العمل وغضبهم من الوضع. كم عمل باش يخدموكم توا؟ انا désespérée. désespérée. على الاخر. عريت ماذا مدموزيل صعيب باش تلقى خدمة وباش تقعد ياسر. désespérée. في الرياضة رينا اخر الاسبوع عديد الطرائف، منها الحارس اللي apparemment جابوه من الشارع باش يشد جول. ورينا في فرنسا معجبين بزلاتان ابراهيموفيتش من نوع جديد. في برنامج لاباس كان نوفل في مواجهة مع ضيفه احرجته نوعا ما. لو كان جيت انت منقب ما نقعدش بحذاك هكا. والله العظيم يا جدع، الجدع ده بيسمع حاجات غريبة وعمال ما نكونش مرتاحة معاك. المذيع اللي عملها لك ولا انت اللي عملتها للمذيع؟ في المجلس التأسيسي تفرجنا الأسبوع الفارط على حوار راقي ونقاش بناء خلى الناس الكل مطمئنة على مستقبل البلاد. انتم طماعين، انتم طماعين، مش حاجة. احنا عايشين في غير الوطن، هذاك علاش طماعين؟ الله عليك. شنو فيها احنا ولاد كلب، ده احنا بنضايق زعماء وبنعطل عليهم. اللهم يخرب بيتنا احنا يا شيخ. نختموا بالمقارنة والشبه الكبير بين العلاقة بين الأمن في ألمانيا الشقيقة والأمن متاعنا. زيد اشطح زيد على الفزاني لمة الأحباب ويا دلاني، زيد اشطح زيد، زيد اشطح زيد. ويبقى السؤال: من اشترى ذبذبات قناة التونسية؟ شراها المعتمد والحاكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.